والمشهور الذي لا خلاف فيه بين الشيعة أن إلى آخره ضرب فاطمة على بطنها فأسقطت محسنا أو محسنا. الشيخ الطوسي اللي يعبر عنه بشيخ الطائفة في كتابه تلخيص الشافي يقول ما نصه نعم. والمشهور الذي لا خلاف فيه بين الشيعة، وإحنا الآن بالجواب الشيعي. نعم. هكذا يقول الطوسي تلميذ المرتضى والمفيد، والمشهور الذي لا خلاف فيه بين الشيعة مسلم أن فاطمة تعرضت إلى ضرب، عبارة ذيك طبعا هو الأصل النص ذاك. نعم. وهذا الضرب أدى إلى إسقاط المحسن عليه السلام أو والآثار الجسدية أحسنت. الثانية وغير ذلك. على المستوى الشيعي إنسان يريد يشوف تفاصيل يرجع للبحار، الجزء المخصص بالسيدة الزهراء عليه السلام. الشيخ المجلسي رحمه الله خلى فصل كامل لظلامتها في الواقع وغير ذلك. كتاب السيد مرتضى العاملي مأساة الزهراء، الهجوم على بيت فاطمة، غير ذلك من كتب ألفت بهذا الجانب. هاي على المستوى المختصر، هذا مختصر شديد. نعم. على المستوى الشيعي